بيت صحفت بزحنتن ركب هزبتاتن تግራይ قد تكالات ሃይማኖት ኣብ ህንጸት ሰላምን ሓድነትን መሰረት ዝገበረ ምስ ጉባኤ ተካላት ሃይማኖትን ካልኦትን ዘተኣካይዱ ድሕሪ ጆኖሳይድ ኩናት ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ጋጢሙ ዘሎ ጸገምን ፖለቲካዊ ኣፈላላይን ብሰላማዊ መንገዲ ድንበር በኃይል ክፍትሕ ኣይኽእልን ክብሉ ኣብቲ መድረኽ ዝተረኸቡ ፕሬዝዳንት ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ይገልጹ ከም ትግራይ بسلام زي فتح نجر يبلنا حزب انتقنا نايتقرأ شجر كسلام وضعي بخاني مجد فتح نايتقرأ شجر يلنا بحيث فتح نايتقرأ شجر يلنا سلطان حيث كون بحيث فتح نايتقرأ شجر يلنا سلطان كي حاز كون بحيث تفتحوا نايتقرأ شجر يلنا نايتقرأ شجر حزب بظلون كيف تعرفنا بجافة سلامون بوليتيكون مجدي زفتح نبر بحيث فتح شجر يبلنا الحزو وننتخونا حزي قد إموزولو تقام عم مفتح دما قد مرحت هايمانوت عزوز مخاني يحبروم أنا كأفضل حزوان كابزخوانا بارتن اللي عندها هايمانوت كالات ينتن حبيت ترازل كابزخوانا هدمون بيت امنت زخيت حزبي ناي بوليتيكال بارتي زخيت حزبن أي ماتات عنه نويني بيت امنت كله زخيت بيت كريستيان كله يخيت مسجد كله يخيت آمين اللي ذكوري أو ذو عادم بتفكر يسميه بارتي مع عبالاته ذكاتها حدنات ህዝቢ ትግራይ ክሕሎን ከዓምቆን ኣብ ምግባር መራሕቲ ሃይማኖት ዘይተካገደ ክጻወቱ ከም ዘለዎም ዝገለጹ ድማ ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ብዙሕነትን ርክብ ህዝብታትን ትግራይ ኣይተካላዩ ኣሰፋዮም ናይ ቦታት ሃይማኖት ግደ ናይ ተካላት ሃይማኖት ግደ ብጣዕሚ መሰረታውን ዘይተካኒ ስለዚ ሰላምና ኣብ ምጥንኻር ኣብ ምዕማቕ ዘላቂ ክኸውን ኣብ ምግባር ብዝተፈላለየ መንገዲ ሓድነትናን ሕብረትናን ንምብታን نموجدا زجبرو سفلالي ومكساسات شرحتاتنا اللو نزيمون أبوتاتنا كم تلمود حدنا تزبط تجراي كحلو حدنا تزبط تجراي كتنكر كعمق مجبار كله قد أخم ناخد تصاوتو في مدرخ زي عبية تثبيت النجور له وعلايو تساتفتي مدرخ زخون مرحت هايمانة بوغونم قوائي تكالات هايمانة تجراي وحو السلام نمفتار بحبار كعسولي قبايبلوم السلام رسعها نهايمانة تلقو كله يهدني أب كريستنا إجزي أبهر السلام على الله زي كون الزبل إجزي أبهر السلامي قال أي سمون أب مسلمنا وين إسلام زبل مسجد الله السلام إنك بزبلي من تجي بمسرته السلام كفلة تلقى سبكة إمنة كخوين يزلوا للسلام كقالة سانيون خلي يقول للسلام كقالة سانيون با لخينات كاو خينات اللي قلنا نقر يلي كاو خينات طفعات لمعات مطفاء لمعات طفيلني لمعات مطفاء عد مطفاء خينات لسلام جن كقالة ساني هون خالي أولي قدت كالات هايمانوت دما عاوزي عبز رخبوا مدرخ نمؤمنان يهون سلازي ببا هايمانوتو سلا سلام زلو رديت حاف قبل أكل أستمرون أخون يدل مالتي قوائي تكالات هايمانوت تجراي بعد شوعة تنطبيق حبراو مجلسي بموتا أتمدرخ تزازمون